الناس بتفهم ان انا لما بهاجم الحكومة انه انا بهاجم دولة رئيس الوزراء. لا يا فندم، وكيل الوزارة اللي اتقبض عليه ده حكومة، مدير المديرية اللي اتقبض عليه ده حكومة. الحكومة مش بس رئيس الوزراء ولا الوزراء، لكن يمكن الكلام دايما ليهم لان هم رأس الحكومة. خد الخبر ده، تعال. احنا كنا لسه بنتكلم على مين؟ على وزارة التموين اللي رئيسها مين او وزيرها مين؟ الدكتور علي مسلح. الإدارة العامة لمباحث التموين التابعة لوزارة الداخلية واللي بتعمل في قطاع التموين والتجارة الداخلية قبضت على مين يا بيه؟ قبضوا على وكيل وزارة التموين في اسكندرية. بس لا، ومدير الرقابة التموينية. اللهم صل على النبي. انا ما زعلتش من وكيل الوزارة، انا زعلت واتقهرت من مدير الرقابة. عمالين تقولوا رقابة يا مصر، رقابة ايه؟ ده الرقابة هي اللي عملوا ايه؟ 51,000 بطاقة تموين ضربينهم عندهم. لقوا المباحث التموين لقت 51,000 بطاقة في مكاتبهم بيصرفوا بيهم تموين. يعني الاستاذ هيثم له ازازة زيت، لا هم ياخدوها. البطايق دي تم استخراجها من وزارة التموين في 1 يناير 2016.